تقبل نصيحتي اذا انصحك؟ ها؟ شوف، ماكو شيء اسمه صدفة ابد. اللي ما انخلق الك لو تحط روحك ما يصير الك، واللي انخلق الك لو تحط رجل على رجل يجي لحضنك. ما فاتك لم يخلق لك. قالوا لك صدفة، لا يوجد شيء اسمه صدفة، يوجد شيء اسمه تدبير بيد الله سبحانه وتعالى. بلي، فأنت مرات من شي فوتك، ما أريد أشوفك منغث يا ابني، لا تنغث. مثلا أنت حبيت بنية وقلت هاي لو ما أتزوج، وهي مو إلك، لا تنغث لأن هي مو إلك أبدا. الله عز وجل سيرزقك الأفضل وسيعطيك الأجمل. من تشوف أكو أموال أنت ركضت عليها ركض الوحوش بس ما حصلتها، معناها هي مو إلك. أكو بشر تظل معرت بيه وهو بس يريد يعوفك، يا أخي دعوفه دعوفه، هو مو إلك، هو مو إلك. وصلت الفكرة لو بعد؟ ذكرها نصيحتي هاي.